شهوتي اليوم دي بتي سابلي بالكراميل بيغ سالي باش نشوفوا كيفاش نعملوا البات وباش نغطسوهم من بعد في الشوكولاته. دونك باش تجي حاجه بنينه ياسر. باش نحطوا اول حاجه 120 غرام تاع زبده بوماده، لازم فريمون تبدا تري تمبيراتور امبيونت، عليها 80 غرام سكر غلاس السكر المحور، باش نخدموهم مليح مع بعضهم بالفوي. دونك من الاول باش تبدا صعيبه العمليه وبعد بشويه بشويه باش تتحلى وصافي. دونك لازم كيما تشوفوا تولي ان فيت اون ديري اون كريم. اون ا كريمي السكر والزبده، وتوا باش نزيدوها لاموند اون بودر اللي هما 30 غرام اموند اون بودر. هوب باش زيدا برشا في السابلي نتاعنا، دخلوهم زادا كيف كيف بشويه بشويه. بديتو من بعد الخدمه كيفاه لازم راهو ضربه بالكدا. توا باش نحطو العظمه انف باش تتحل، سي نورمال. وتوا باش نحي الفوي وباش نولي بالسباتول باش نحط الفرينه والسكر غلاس والسكر بلوتو فاني وتشيشه ملح. دونك توا باش نحط فرينه، نجمو نغربلوها قبل لا سكر فاني وتشيشه ملح، فريمون اون بانسي دو سيل، دو بانسي دو سيل. نحب خاطر ان المطعم الملح في البسكويت سابلي. توا نخلطو. نيزيتي با باش تكملوا تخدموها باليد. البات نتاعكم لازم جوست تتلم، راهو ما فيهاش خدمه كبيره، لازمها تتلم تشد روحها. باش نعطيكم لاستوس كيف باش تعملوا باش تطلقوها. لاستوس نتاعي باش تطلقوا اي بات تبدا هكا، سورتو لي بات سكري ولي بات سالي، تاخذوا بابي كويسون تقسموه على زوج. ريتو كيفاه تاخذوا كبير تقسموه على زوج. وتوا باش نحط البات نتاعي اوب لهنا، باش نرجع هذا هكا كل نظافه ماني باش نمسها البات باش نطلقها تو سامبلومون. ندور كيف ما نحب، ما حطيتش فرينه ما حطيتش حتى شيء. اي فوالا ريتو كيفاش ما وسختش ايديا. عندي ليبيسور اللي نحب عليها، وهذيا راهي لاستوس تنجح مع لي بات الكل. باغ اكزومبل كان عندي فون دو تارت معناها نهز البابي كيسون نقلبو على الفون تارت وهكا تكون البات نتاعي مريقله ورتحنا من مشكلتك اللي نديو الرقه وبالطرف بالطرف. الكلكم ريتكم هكا ترقعوا بالطرف بالطرف. هذايا توا ديريكسيون فريجيدير لمده او موان سواتين. دونك من بعد ما البات نتاعي بردت مليح، انا ديجا حضرت واحده دونك الي كومبليتمون بارده. توا باش نجيو نعملو دي زونكرانت كيف ما هكا تنجمو تعملوهم بكيس باي حاجه. اوب لازم ديما ان شيفر بير خاطر باش نحطوهم بعض على بعضهم. دونك ديريكتومون نخدم فيهم في البلاك نتاع الفور بور نو با افوار ا لي ديبلاسي، باش نقعد نهز فيهم من هوني لغادي. لا ديرنيير. وتوا جوست باش نحي الزيت نتاع البات باش يتنحى فاسيلمون، اللي نجم نخليه ونعاود نعمل بيه كعبات اخرين. عاوزة كيف يتنحى قد ما تبدا بارده قد ما تبدا ساهله ان فيت. وما لازمش فريمون ما تخليوهاش نو مانيبولي با ترو لا بات من غير ما تحركوها برشا من بلاصتها. انا ريتو ديجا في فوق البلاك دو فور، الفور جوستومون اللي هو سخون 160 دوغري، باش نتبعوهم بشويه بشويه ماهمش باش يكبروا برشا. دونك باش نخليوهم ابوبري 10 مينوت. دونك ريتو لي شوت نتاع البات ما ضيعت منهم حتى شيء، عاودت قصيتهم بلوز موان جويدين كيما نحب انا وهكا. كما تقصيت بيان سور البابي كويسون زيت باش ندخلهم للفور. انتر طون باش نعطيكم كيفاش تعملوا ان كراميل بور سالي. دونك 100 غرام سكر. شوفوا كيف باش نحط السكر اون فين بوش قد من غير لا ميله حتى شيء. ريت كيفاه. دونك عندنا 100 غرام سكر خليته بشويه بشويه قاعد يطيب. عندنا 200 مليلتر نتاع كريم فريش
وعندنا 40 غرام زبده وعندنا رشه ملح بيان سور باش تعطينا لو بتي غو ملح نتاع الكراميل. دونك قرب لي ريت كيفاش بدا يذوب من هونيا لي بارتي اللي يذوب فيهم باش نزيد عليهم شويه بشويه سكر en fait. فوالا وخليه يكمل شويه. تابعوه بشويه ان كراميل سي ديليكا. الوغ ريتو هوني كيف هوب بدا يسو كراميليز. دونك باش كمل نحط السكر نتاعي فوق هاك لي بارتي طايبين هذوك مون فيت بور رالونتير لا كويسون نتاعهم جيبو فرد وقت كيما ولو ريست. من بعد نبدا نحرك. دونك ريتو كراميل نتاعي بدا يبقبق. حركوه باش يبدا الكل يونيفورم. شو لازم يبدا عنده اون بيل كولور كراميل والريحه البنينه نتاع الكراميل ملازموش يتحرق. باش نوريكم فريمون وقتاش تحطوا لا كريم فريش اكيل مومون. دونك سي بور سا نحبكم تتابعوا معايا اكيل مومون نحطوا الكريم فريش. معناها الكريم فريش خاطر هي باش توقف له الكويسون تاعو. فوالا توا وقت اللي عندنا ان فري كراميل وتوا بنكوي. من الاول راه باش يشد لكم شويه مي لازمكم تكملوا تذوبوه الكل في وسط الكريم. باش خليوه هكايا لمده دقيقه اكزاكتومون هو يبقبق بالكريم. ومن بعد نقول لكم شنو نعمل. فوالا توا وقت الزبده ان فيت جو في راجوتي مي 40 غرام دو بور باش نحط الملح. شويه ملح. وتوا باش طافي عليها لا ليميت. الوغ الكراميل هذايا باش تذوب الزبده في ساعه. الكراميل هذايا من بعد تنجموا حتى تعملوه اون باتا تارتيني. تنجموا تخبيوه وتقعدوا تستعملوا فيه شويه بشويه خاطر كي باش يكبس كي باش يجمد اون فيت كي باش يبرد باش يولي تكستور نتاعو كي الباتا تارتيني كيف. اونتر طون لي سابلي نتاعي حضروا لهمش يحمروا ياسر. راني داكور نبداو هاي كولوراسيون بارفيت. هي هذه باش نخليهم يبردوا ساعه ومن بعد اون فالي فوغي بالكراميل بغسالي. ومازلت مرحله اخرى اللي هي نتاع الشوكولا. لي بتي سابلي نتاعي بردوا. شوفوا هذه لا تكستور ريتوها كيفاش تولي التكستور نتاعها ان فيت فريمون كوم اون كريم تارتيني. دونك باش ناخذ جوست مغرفه صغيره باش نحط شويه في الوسط. هوب وتوا اجي قبح لي من هون سكر بدا وننزل شويه. وهكا نجمو نخليوهم كيما هكايا. انا سي سكو جو في فير بور كيلكوزان باش نغطسهم في وسط الشوكولاته دايبه. دونك ناخذو 200 غرام تاع شوكولاته بالحليب. توا كعبات هذوما باردين لازم يكونوا باردين باش نغطسهم في وسط الشوكولاته. شنيا هذايا؟ سي جوست دو شوكولا اولي. عليكم نتوما باش تعملوا اولي ولا شوكولا نوار. ذوبتو. كيفاش ذوبتو؟ في الميكرووند شاك 15 سكوند نوقف. توا باش كامل نغطس كعبات باش نخليهم ناتور وكعبات باش نغطسهم في الشوكولاته. لا بتيت استيس بور كو تنجح مليح العمليه هذيا لازمهم يكونوا باردين. تنجموا تخليوهم شويه ستيل 10 مينوت في الكونجيلاتور قبل ما تغطسوهم في الشوكولاته سخونه كم سا يجمدوا كازي انستانتانيمون. دونك الشوكولا نتاعي جمد توا هوب فوالا لو ريزولتا. من داخل عندكم الكراميل السابلي. تنجموا بيان سور تزيدوا تخليها انكور بلوس فريجيدير باش تجيكم جامده مليح. وهكا نكونوا عملنا اليوم لي بتي سابلي عملناهم ناتور ولا مغطسين ديريكتومون في الشوكولاته. افو تجوي في الدار جربوهم واعطيوني رايكم. باي باي.